علم الدين الضروري. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يا أحبابي، إذا نذر الشخص أن يطيع الله ورد في الحديث فليطعه، وإذا نذر أن يعصيه فلا يعصه. واحدة قالت لرسول الله عليه الصلاة والسلام: إني نذرت يا رسول الله إن ردك الله سالما، كان في معركة، أن أضرب بالدف بين يديك، يعني فرحا لإدخال السرور. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن نذرت فافعلي. وهذا يؤخذ منه جواز الضرب على الدف. ثم النذر يا أحباب من ترك الوفاء به مع القدرة عصى، فإذا ثبت النذر عليك يلزمك أن تفي بهذا النذر. وانتبهوا كذلك، النذر يكون في قربة، في طاعة، يعني في شيء مستحب، وإلا ليس كل ما ينذر يثبت، ولا يصح أي نذر، فلا بد من علم الدين. ويحرم علينا الوصال في الصوم، وهو أن يصوم الشخص يومين فأكثر بلا تناول مفطر، يعني عمدا وصل النهار صائما مع الليل ثم النهار الذي يلي يومين، وخلال الليل عمدا لم يتناول شيئا من المفطرات، هذا حرام. أما النبي صلى الله عليه وسلم فكان هذا يجوز له، كما جاء في الحديث: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، يعني الوصال في الصيام. فقال رجل من المسلمين: فإنك تواصل يا رسول الله، يعني أنت نراك يا نبي الله تصل يومين بلا تناول مفطر. فقال عليه الصلاة والسلام: وأيكم مثلي، يعني أنا لي حكم خاص. ومع ذلك قال: أبيت يطعمني ربي ويسقيني، معناه الله تعالى يجعل في النبي قوة الطاعم والشارب، يعني من غير أن يأكل الله يجعل فيه قوة من أكل ومن شرب. وهذا بالنسبة للنبي عليه الصلاة والسلام مؤقت، لأن النبي كان يجوع، يعني في أوقات أخرى كان يجوع. ومن معاصي البدن أخذ مجلس غيره، أو زحمته المؤذية، أو أخذ نوبته. هذه من المعاصي كثير من الناس لا ينتبهون إليها. إذا واحد سبق إلى الشارع مثلا وضع بضاعة، فأنا لا آخذ مكانه هذا الإنسان وأزاحمه على هذا المكان. وأيضا مثاله في المسجد، إذا كان الشخص في المسجد مثلا سبق إلى مكان فهو أحق به، هذا معناه صحيح أنه ما ملك هذا المكان، لكن هو السابق إليه فهو يقدم على غيره. النبي قال صلى الله عليه وسلم: من قام من مجلسه مثلا ليتوضأ أو يقضي حاجة ثم رجع إليه فهو أحق به. يعني يعلم يا أحباب من هذا أن السابق لمحل في المسجد مثلا ونحوه من الأماكن العامة لصلاة مثلا، فهو أحق بهذا المكان حتى يفارقه، فإذا فارقه أنت تجلس مكانه. أما إن فارقه لعذر كتجديد الوضوء ثم يعود فهو أحق بهذا المكان. ثم الأمر الثاني: الناس في الأمور المباحة كما ذكرت لكم سابقا، الشاطئ، الأنهار ونحو ذلك، هذا يا أحباب هناك ترتيب. فإذا كان مثلا هناك نوبة، يعني دور، هذا يأخذ دورا وهذا يأخذ مرة وهذا يأخذ مرة، لا آخذ أنا نوبة إنسان دوره، يعني بالعامية ظلما، هذا لا يجوز، حرام. فإذا من أراد أن يتقي الله لا بد أن يتعلم ما هي المحرمات حتى يجتنبها، وما هي الواجبات حتى يؤديها. اللهم علمنا ما جهلنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وتب علينا يا الله.